ذكريات المؤرخ محمد حسين زيدان في المدينة المنورة في العهود الثلاثة: العهد العثماني، العهد الشريفي، وعهد مؤسس المملكة العربية السعودية الحديثة الملك عبد العزيز آل سعود. في البداية مين محمد زيدان؟ هو أديب وشاعر ومؤرخ سعودي تولد في المدينة سنة 1906، اتقلد عدة مناصب وله عدة مؤلفات، من ضمنها ذكريات العهود الثلاثة اللي بيتكلم فيها عن تجربته الشخصية لمعاصرة 3 عهود في المدينة المنورة. العهود الثلاثة وهي العهد العثماني والعهد الشريفي وعهد مؤسس المملكة العربية السعودية الحديثة الملك عبد العزيز آل سعود. لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات، تستنوا كمان لآخر الحلقة عشان حيكون في سحب على جائزة للسؤال المقدم في حلقة شجرة الدر المقدمة من السبونسر حقنا بيتزا هات جدة. كمان حيكون موجود معانا سؤال للسحب الجاي على جائزة قيمة. ناخذها بالترتيب. أول شيء نبدأ بالدولة العثمانية لما كانت تحت حكم آخر خليفة للمسلمين السلطان عبد الحميد الثاني اللي حكم من 1876 إلى 1909. وبمجرد أن وصل السلطان عبد الحميد إلى سدة الحكم ورث تركة ثقيلة جدا من الديون اللي سووها أسلافه من قبله، وغير المشاكل الكثيرة المتشكلة في 5 نقاط رئيسية. رقم 1: ثورة البلقان، تمرد واستقلال داوود باشا في العراق، توسع المستعمرات الفرنسية والبريطانية والإيطالية، 5: الحرب في اليمن، بالإضافة إلى المشاكل المتعلقة بالفقر والتنمية إلى آخره. كانت مدة حكم السلطان 33 سنة وكانت الحياة كلها مشاكل، حتى تم الإطاحة بالسلطان عبد الحميد على أيدي حزب الاتحاد والترقي. هذولا سببوا مشاكل جدا كبيرة، من أكبرها خلق العنصرية اللي كانت تمارس على العرب. طبعا العنصرية كفيلة بأنها تطيح أي دولة لأنه النسيج يكون متفكك خلاص. المدينة المنورة العاصمة الأولى للدولة الإسلامية ومسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهدت المدينة نمو اقتصادي هائل من يوم هجرة المسلمين لها، واستمر هذا الازدهار إلى ما اتقتل الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه، ونقلت العاصمة إلى الكوفة في العراق. هذه العاملين ساهمت كثير بانحسار نموها وتأثيرها على الساحة الدولية. مثل عصر صدر الإسلام كانت مركز ثقل العرب ومركز مهم لانطلاق الفتوحات الإسلامية اللي وصلت إلى بلاد فارس في الشرق وإلى مصر في الغرب. وبعد ما نقلت الخلافة إلى الكوفة بقت المدينة مركز روحي للمسلمين دون أي تأثير سياسي. للأسف تعرضت المدينة عبر التاريخ إلى السلب والنهب والحصار عدة مرات وغياب تام للأمن من كل هذه الأحداث. وكانت في ظاهرة في التاريخ في المدينة المنورة استمرت إلى عهد الفاطميين حتى الأيوبيين، مرورا بالمماليك نهاية بالعثمانيين، وهي تعيين ولاة أشراف على إقليم الحجاز دون صلاحيات حقيقية، فقط كذا كأنه ملكة بريطانيا عفوا. وهذا نوع من إضفاء الشرعية على الدولة اللي بتخلي المدينة تنتسب لها. وراح يتبين لنا دور الأسرة الهاشمية والشريف حسين بالذات حاكم مكة المكرمة في إشعال الثورة العربية على الأتراك. التركيبة السكانية في المدينة كانت تتألف من أهل الحضر والبادية. أهل الحضر يسكنوا جوا السور، أهل البادية يسكنوا في ضواحي المدينة وخارج السور. المدينة المنورة في العهد العثماني كان سكان المدينة يخضعوا لبعض الأنظمة اللي توارثوها من عهد محمد علي باشا والي مصر، زي مثلا الضرائب والإتاوات، وكذلك أنظمة تعيين المؤذنين والأئمة على الطريقة المركزية اللي هي الدولة المركزية. عشان تعين أحد لازم ترجع لإسطنبول، ويتم هذا التعيين عن طريق فرمان. الفرمان يعادل الأمر الملكي. إذا صدر فرمان بأنه يكون فلان إمام على المسجد فأبناؤه يورثوا الإمامة، وأغلب الأئمة كانوا على المذهب الحنفي، ويعتبر المذهب الحنفي هو المذهب القائم في الدولة العثمانية. الشافعيين يجوا في المرتبة الثانية اللي تليهم، فيقوم بالإمامة على الناس اللي ما أدركت الجماعة الأولى، يعني الجماعة الثانية يصلوا بهم شافعيين. ومن بعدها تجي المالكية بس بصلاحيات جدا قليلة. التهميش كله جاء على الحنابلة، المدرسة الحنبلية اتهمشت تماما، وذلك بسبب حرب الدولة العثمانية على الدولة السعودية الأولى وخلافاتها الفقهية والدينية مع الإمام محمد بن عبد الوهاب. في سنة 1900 وصلت سكة الحديد إلى المدينة ابتداء من دمشق،
وكانت هذه السكة مصدر وعامل من عوامل التحسين الاقتصادي بلا شك. وهذا حصل في عهد السلطان عبد الحميد الثاني، ونتج عن وجودها وصول بضائع من الشام وفواكه الشام للمرة الأولى إلى المدينة، وأدى ذلك إلى توافد المهاجرين من كل مكان، لأنه خلاص صارت سنتر المواصلات يعني عامل كبير. فمع تواجد سكة الحديد توافد الجماهير من كل مكان على المدينة المنورة، ودي تعتبر سمات محمودة في عهد السلطان عبد الحميد. بس المشكلة إنه التركيز كان على التحسين الاقتصادي، بس الوضع الأمني كان سيء. المدينة على حالها تنتهك من اللصوص ومن قطاع الطرق، فكان في تحسين في العمارة وتوسيع في المسجد النبوي، بس الأمن كان ضعيف. من ضمن الذكريات اللي بينقولها المؤلف محمد حسين زيدان إنه حال العملة في المدينة المنورة كان وقتها يستخدموا الريال الفرنسي اللي جاء من بعد الحملة الفرنسية على مصر والشام حقت نابليون. ما بعد ذلك جاء الريال المجيدي اللي هو تبع الدولة العثمانية، وانتشرت من هناك العملة التركية هللة واسمها اليوناني هالة له، وكذلك جنيه الذهب العثماني. علاقة العرب بالأتراك، الأشياء في بداياتها والدول في تأسيسها دائما علاقات بتكون سمنة وعسل. تاريخيا ما ننسى الدور الكبير العثماني اللي قاموا به بحماية الأمة الإسلامية من خطر الحملات الصليبية، وصارت الأمور تمشي بالعكس. بدل ما كانت السيطرة على الصليبيين بالشرق، صارت الدولة العثمانية تجتاح الغرب، وسيطرت على أجزاء كبيرة زي ألبانيا، دول البلقان. وطبعا ما ننسى انه بعد كذا توجهوا على الجنوب لإنهاء الدولة الصفوية والسيطرة على العالم العربي، وكمان الحجاز تمت السيطرة على الحرم المكي والحرم المدني، بالإضافة إلى نظام الخلافة والشرعية الإسلامية اللي أخذها سليم الأول لما دخل على مصر وأنهى دولة الممالك. كل دي العوامل ساهمت في قبول نسبي للعثمانيين في الحجاز. طبعا كل هذا انتهى بعد خلع السلطان عبد الحميد الثاني ووصول حزب الاتحاد والترقي إلى زمام السلطة. هنا تغيرت كل الأوضاع، العنصرية زادت، الكراهية صارت بين العرب وغير الترك بشكل عام من أكراد وأرمن وغيرهم من القوميات التابعة تحت سلطة الخلافة العثمانية، بالإضافة إلى وجود تحقير وشتم العرب، بالإضافة إلى فرض سياسة التتريك الداعية لإجبار السكان على التحدث باللغة التركية عوضا عن العربية. وهذا عكس ما جو في الدولة العثمانية زمان، لأنه كانوا يتكلموا باللغة العربية خصوصا في عهد محمد الفاتح. تم افتتاح مدارس في المدينة المنورة لتعليم اللغة التركية، وكل هذه العوامل ساهمت في كراهية الترك والرغبة في الثورة عليهم. انت داخل في وسط ناس بيتكلموا بلغة معينة مختلفة عن لغتك، الرابط موجود رابط إسلامي، فلازم تحبب الناس مو تكرههم. فحاولوا جماعة الاتحاد والترقي فصل المدينة عن ولاية مكة وضمها إلى ولاية الشام. الجدير بالذكر أنه بطل هذه الحلقة المؤرخ محمد حسين زيدان عاصر 4 عهود عثمانية. الحرب العالمية الأولى اشترك فيها أكثر من 70 مليون عسكري من بين دول الحلفاء من جهة بريطانيا وفرنسا وروسيا ضد دول المركز اللي هي ألمانيا والإمبراطورية النمساوية والمجرية والدولة العثمانية. طبعا حتقول لي طب إحنا العرب إيش دخلنا؟ أقول لك لا، إحنا قلنا قبل كذا إنه الأمور تغيرت بعد عزل السلطان عبد الحميد الثاني. العرب كانوا مستائين من سياسة التتريك اللي حاصلة. فوق هذا كله جاء قرار الأتراك اللي يفرض التجنيد الإجباري على العرب، مع إنه العرب ما لهم علاقة في الحرب، لكن هذا اللي صار، وبدأ تحشيد الجنود العرب وتجهيزهم للحرب العالمية الأولى. الشام تحت حكم جمال باشا المعروف بالسفاح. حتقول لي ايش بك بعدتنا عن المدينة؟ اقول لك اتقل شوية، لانه الشام كانت مسرح مهم للاحداث، ومن خلاله راح نفهم اشياء جدا كثير. طبعا منطقة الشام كانت من ضمن الاقاليم العربية الرافضة لعملية التتريك. الوضع كان انه في مثقفين عرب في منطقة الشام ينددوا بحاجة اسمها القومية العربية. ابهاتنا واجدادنا لحقوا على الموضوع ده، وتقريبا اذا احنا اخذنا شويه ترسبات منها. وكان جمال باشا هو والي الشام، والمفترض انه يتوجه الى عبور قناه السويس. جمال باشا هذا كان واحد من اهم رجال الدوله العثمانيه، فكان مسؤوليتهم مهاجمه القوات الانجليزيه الموجوده في مصر. في سنه 1915 قاد جمال باشا الجيش الرابع التركي اللي كان جزء منه كثير عرب مجندين، وكانت الخطة انهم يروحوا الى قناة السويس ويسيطروا على مصر. تم اختراق صحراء سيناء اللي كانت حينها تفتقر لطرق المواصلات لانها كانت صعبة جدا، فكانت القوات التركية منهكة جدا، وفجأة قصفت البوارج البريطانية الموجودة في قناة السويس. الجدير بالذكر أن القوات العثمانية أسلحتها كانت أبو كلب مقارنة بالإنجليز، لأنه الإنجليز عدوا وقتها في الثورة الصناعية والعلمية بأحدث التكنولوجيا الحربية، فأكيد الإنجليز راح ينتصروا، ومو بس انتصار بسيط، بالعكس انتصار ساحق، وما نجا من القوات التركية إلا ناس مرة قليل. كان الفشل الذريع والمسؤولية الواقعة على جمال باشا بهزيمة الحملة الأثر الكلي اللي جعله يغضب ويصير عصبي بطريقة غريبة وإنسان مزاجي،
ورمى كل اللوم بفشله على العرب، وصار حقده وكره عليهم، وتم فصل الضباط العرب البارزين في وظائفهم وتم تعيينهم في أماكن بعيدة، بالإضافة إلى اعتقال الزعماء الوطنيين والمفكرين العرب والتنكيل بهم وتعذيبهم حتى الموت، وأعدم ناس كثير منهم بمحاكمات عرفية في مناسبات مختلفة تحت تهم مختلفة، منها اللي هي التخابر مع الأعداء، ومرة بحجة أنهم هم انفصاليين وما يبغوا الدولة العثمانية. طبعا الشريف حسين كان توصل له كل هذه الأخبار، وحب يتحرك عشان يوقف جمال باشا عند حده، فبدأ يراسل السفاح بالبرقية. وصلت مراسلاته إلى السلطان العثماني والصدر الأعظم، وكمان أرسل ابنه الأمير فيصل للشام، وقابل جمال باشا السفاح 3 مرات. حاول كذا مرة يقنعه، يقول له إحنا ما إحنا كذا، المفروض ما يتم التعامل بالطريقة دي، لكن دون فائدة. نفذت أحكام الإعدام على دفعتين، في دفعة صارت في سنة 1915 ودفعة ثانية صارت في 1916 في ساحة البرج في بيروت وساحة المرجة بدمشق. طبعا هذه الأحداث كل ما لها بتزيد من كراهية العرب للأتراك والرغبة في التخلص منهم بأي طريقة. الثورة العربية الكبرى، وزي ما يقول المؤلف محمد حسين زيدان انه ابوه وعائلته هاجروا الى ينبع البحر لانه الاب توقع حدوث مشاكل جدا كبيره واقتراب موعد الثوره العربيه. تولى فخري باشا زمام الامور في المدينه المنوره بعد بصري باشا، وكان ذاك الوقت المدينه فيها سكان كثير ومليانه حياه وكانت جيده جدا، ومع وجود اشاعات على قيام ثوره بسبب سياسة التتريك وتجنيد العرب وإرسالهم إلى قارات بعيدة دون يعني حتى ما في معاد محدد متى يرجعوا متى يجوا إيش وضع إجازاتهم، ما هو خلاص هناك مستعبد. فالعثمانيين أساسا كانوا سامعين بالأخبار ومجهزين لأي شيء يحصل، وعشان كذا كلفوا فخري باشا على هذا الموضوع، بمعنى أنه فخري باشا موكل إليه أن ينهي الثورة العربية. كان الأميرين فيصل وعلي أبناء الشريف حسين في المدينة، وما كانوا يفارقوا لا أنور باشا ولا فخري باشا، ودي حيلة ذكية من الشريف حسين، كانوا يحسون بالأمان إنه إحنا قريبين منكم، وعدم وجود نية للتحرك ضد الأتراك. كل هذا حصل بين ما كان الشريف عبد الله بن حسين في مصر بيفاوض السير هنري بريطاني مكمهون لترتيب الثورة ضد الأتراك، وبدأ الأميرين فيصل وعبد الله في تجنيد القبائل والتجهيز للثورة. يعلن الشريف حسين قيام الثورة العربية في مكة المكرمة بطلقة من بندقيته في تاريخ 1916. وصل دوي هذه الطلقة إلى مدن الحجاز الكبرى، وفي مطالبة بالتخلص إنه خلاص كلهم يتحدوا مع بعض ويتخلصوا من الأتراك. بداية المعارك كانت في جدة، وانهزمت الحامية التركية وتمت السيطرة على مكة، وبعد شهرين تقريبا حرر العرب منطقة الليث والمويلح على ساحل البحر، وعلى نهاية 1916 تمت السيطرة على الطائف، واستسلم الأتراك في خلال سنة 1916 و 1917. اتوافد الضباط العرب من لبنان والشام للانضمام للجيش الشريفي، وصل عدد الجيش إلى 70,000، هذا رقم كبير، وتمت السيطرة على العقبة وتحررت الشام بالكامل. خلاصة الكلام إنه الأمور مشيت تمام وبسرعة ما عدا المدينة المنورة، كانت تحت قيادة فخري باشا اللي استمر حصارها لأكثر من 2 و7 شهور، كثير. فخري باشا وحصار المدينة المنورة سنة 1916-1919. جمال باشا وفخري باشا كانوا من أكثر القادة الكارهين للعرب، وهم أساساً أصلاً أعضاء في الاتحاد والترقي. لما بدأت أحداث الثورة العربية الكبرى بدعم من الإنجليز، استعد فخري وقرر أنه يغلق المدينة بالكامل ويطبق على نفسه الحصار، منع الدخول والخروج لها بعد ما فرغها من السكان، لا بيع لا شراء لا زراعة لا تجارة، كل شيء السوق نفسه اتوقف. وحول المسجد النبوي لمستودع ذخيرة عبارة عن بنادق وطلقات رصاص ومؤن، وعبى مستودعاته تمر ومؤونة للجنود، وفضل ينتظر لحد ما وصلته أخبار عن زحف جيش الشريف فيصل باتجاه المدينة، فقرر هو أنه يخرج له ويطارده. قرر الأمير فيصل أنه يقعد مكانه في الساحل إلين ما يوصل إلين عند ينبع البحر. في هذه الأثناء كان الشريف عبد الله في وادي العيس، وحاول اللحاق بجيش فخري لإنقاذ أخوه فيصل. اتحاصر فيصل وما قدروا يواجهوا فخري باشا، ولا قدر يقتحم ينبع البحر اللي خاضعة تحت السيطرة العثمانية. كانت ينبع البحر نفسها محاصرة من الأسطول البريطاني برا، وكان الأسطول البريطاني يبغى يستنى أوامر من الشريف فيصل. يطلع واحد من أعيان الأشراف اسمه عبد الكريم بن بداوي معاه خيالة جهينة يهاجم جيش فخري باشا من ورا، فقرر فخري باشا إنه يلحق بيه،
وخف الحصار على ينبع البحر، فدخلها الأمير فيصل بدعم من مدفعية الأسطول الإنجليزي. طبعا مع الحقد اللي جاء الفخري باشا قرر لما يرجع المدينة إنه يشتد عزمه ويرحل أهلها للشام عن طريق القطار، فتمت موجة نزوح كبيرة إلى دحين. ترى يا جماعة في ناس من المدينة موجودين في الشام. طبعا هذا غباء كان تعصبي، لكن شكل تفرقة وانشقاق، وزادت عدد الجواسيس للمدينة إلى ما طاحت وتمت الإبادة. أعلن الاتحاديون خلع الشريف حسين بن علي وتعيين الشريف حيدر باشا من أشراف تركيا، وأرسلوه للمدينة كرد على حركة الثورة العربية. استمرت الأحوال بالسوء في المدينة المنورة، حلت المجاعات والشتات، صدرت الأوامر من اسطنبول لفخري باشا أنك تستسلم من حصار المدينة. فخري باشا قال لا، وبعد كده ما قدر يستحمل فسلم بعد 5 شهور، بعد ما اشتد عليه الحصار وسلم نفسه لقائد الجيش الشريف عبد الله بن الحسين. استقبلوا الشريف استقبال رسمي وبكل شياكة. نرجع إلى أهل المدينة اللي رحلوا. عودة أهل المدينة، مو كل أهل المدينة استطاعوا، من اللي تم تهجيرهم للشام استطاعوا أنهم يرجعوا، في اللي اتفقد، في اللي مات، في اللي فضل البقاء للشام. كمان كان عندهم العجز عن العودة ماديا، لأنه كل فلوسهم وبيوتهم راحت في المدينة، فهو ما عارف كيف حيرجع. حال العرب بعد الثورة العربية للأسف مش تمام. الأحداث يعني مو زي ما توقعها الشريف حسين، ولكن البريطانيين يعني سحبوا على الشريف حسين، واستبدل الإنجليز الأراضي المحتلة مع حلفائهم الفرنسيين، يعني بدلوها بين بعض، وظهرت المعاهدة المسماة بسايكس بيكو، سايكس المنتدب البريطاني وبيكو المنتدب الفرنسي. اتسرب خبرها للثوار البولشفيين في روسيا، وكان هناك اتفاقية بين الحلفاء اللي هم بريطانيا وفرنسا والإمبراطورية الروسية. كمان تم أيضا وعد بلفور، ده اللي ودانا كلنا في مصيبة القاضية يعني دي، بتحويل فلسطين إلى وطن قومي لليهود. وصلت جيوش الأمير فيصل إلى دمشق سنة 1918، وأصبح ملك على البلاد، وأسس دولة بمجلس وزارة، هذا كلام سنة 1920. وهاجم الفرنسيين سوريا واحتلوها. بعد معركة ميلسون هرب الملك فيصل من سوريا وصار بعدين ملك على العراق. أسس الشريف عبد الله بن حسين مملكة شرق الأردن اللي كانت تحت سيطرة الانتداب البريطاني، بالإضافة إلى سوريا ولبنان اللي كانت تحت سيطرة الانتداب الفرنسي. هذه الأحداث ما عجبت الشريف حسين، وراح يراسل للإنجليز بس من غير فائدة، لم يتم الاستجابة لمطالبات الشريف حسين. وصلت قوات الملك عبد العزيز إلى منطقة الحجاز في الطائف. اجتمع وجهاء الحجاز بجدة مطالبين الشريف حسين بالتخلي عن الحكم لابنه الشريف علي بن الحسين، زي ما سوى مع أبنائه. يعني عندك مثلا ملك فيصل مسكوا العراق، وعبد الله مسكوا الأردن. فوافق وغادر إلى العقبة، وراح يدعم ويمول ابنه الشريف علي من الخارج. بعد كده خلاص انتقل إلى قبرص، إلين ما استسلم الشريف علي ووقع على معاهدة الاستسلام مع الملك عبد العزيز آل سعود في جدة سنة 1925. أصبحت المدينة المنورة تحت حكم الملك عبد العزيز، عم فيها الأمن والرخاء والاستقرار. أول في عهد السلطان عبد الحميد الثاني في المدينة كان في رخاء، بس ما كان في استقرار وأمن. فالملك عبد العزيز أمن طرق الحج، والتاريخ يشهد على سلامة وأمن الحجيج في عهد هذا الرجل المؤسس. شهدت المدينة المنورة في ظل المملكة العربية السعودية تطور هائل على مختلف المستويات، وتم إعادة توسعة الحرم المدني وتطوير المرافق حقته، ولين دحين أصلا يعني المشاريع هذه ما بتنتهي. طبعا قصة الملك عبد العزيز تبدأ بنجد من دخول الكويت وكيف وحدها، وبعدين اتجه إلى الحجاز. ما حنقدر نختصرها وما حنقدر نتكلم عليها في هذه الحلقة. إذا حابين نتكلم عن مؤسس المملكة العربية السعودية الملك عبد العزيز آل سعود، اكتبوا لنا تحت في الكومنت. جينا لفقرة السؤال والسحب اللي قلناه في شجرة الدر. راح يكون معانا الجائزة ايباد برو مقدمة من بيتزا هات جدة. والسؤال كان: مين من خلفاء المسلمين أسس ديوان المظالم؟ والإجابة هي خليفة المسلمين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. والفائز ألف مبروك إلى R.K 2017 جي. الإجابة عمر الخطاب مع قلوب صفرة. ألف مبروك الآيباد برو. من خلفاء المسلمين تزوج امرأة جدها خليفة، أبوها خليفة، أخوانها خلائف، وزوجها خليفة؟ لا تنسوا الإجابة تكون في الأكاونت انستغرام نايف بي دي، حيكون في فيديو بالسؤال هذا في الأكاونت. لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات وتسووا شير ولايك. كل دعم منكم بيفرق معانا، كل كومنت منكم بيفرق معانا. نشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية.